كافي تتهرب. تعال من الاخير، قول مليتك، شجاع شوي يصير. حيل مشغول افتهمنا، احكي لي غير. الطير قابل؟ لا اكيد انا لا اطير. ساعة ما عندك خلق، مالك مزاج، وساعة عندك مشكلة ووضعك خطير، وراسك وقلبك وصحتك مو تمام. راح ادخلك مختبر فحص الضمير. قول ما اريدك بعد، خلينا اروح. بعيني لا تصغر، احكيها وظل كبير. انت قبل كم شهر تطلب رضاي، ومن باوع لك تفاصيلك تحير. واذا تلقاني بدرب تتبع خطاي، عيونك تودعنا حد ما استدير. والفديتك والعشقتك والغلاي، مفرداتك نزل السوق الحرير. وقلت لي يوسف بالحسن، قلت لك هواي، لان ادري بيوسف يحفروا له بير. هلا بوجه الخير اذا تسمع نداي، زمن بي كانت تصل وتقول لي خير. واختنق خنقه وتضيق الدنيا هاي، دموعي يمكن وصلتك عبر الاثير. شلون فجاة تغير اسلوبك وياي؟ علي كلش مثل الدور الفقير. يا فشلت اللي يمشي من جوال ماي، ايش طوله حب الكذب مو قالوا قصير. والله يدري ايش تحكي، شو الصفط وراي، وقبل كم واحد تركته بهالمصير. اللعبة خلصت، لا تعال ولا تعاي. اريد اقول لك كلمة بالبيت الاخير، ما اريدك بعد لو يمك دواي، ايها الكاذب المحتال الشهير. الله.